الكون مليان أسرار. وعلم الفلك. بحر ملوش قرار. أهلا بيكم، أنا رشا سامي وأنا أمال أحمد، وبرنامجكم غواص في بحر الفلك. شفتي يا أمال لما اتكلمنا الحلقة اللي فاتت عن شخصية الكواكب، واتكلمنا عن شخصية القمر وعطارد والزهرة والمريخ، وعرفنا إن ليهم بيوت، وعرفنا إن هم بيرتاحوا فين وبيتعبوا فين. طبعا فاكرة، وعرفنا كل التفاصيل عنهم. النهاردة بقى هنتكلم عن مين؟ معادنا النهاردة مع المشتري وزحل، بس الأول لازم نتكلم عن حد مهم قوي ونشرح تفاصيله، وهو الشمس. انت قلتي قبل كده ان البرج الشمسي بيعبر عن ذاتنا الداخلية، واتكلمنا في حلقات طويلة ومفصلة عن الأبراج والأبراج المحيرة وصفاتها. كلمينا شوية عن الشمس. مظبوط يا أمال، الشمس هي اللي بتأثر في صفاتنا الداخلية، وعرفنا قبل كده تفاصيل الصفات دي حسب كل برج، بس حابين نكلم الناس برضو عن شخصية الشمس نفسها. هي كمان الشمس لها شخصية؟ أول مرة أعرف الكلام ده. طبعا ليها شخصية، وشخصيتها طاغية لأنها محور الكون، وهي مصدر الدفى والثقة العالية جدا بالنفس، والثقة دي لو زادت عن حدها بتقلب نرجسية وغطرسة، وعلى قد ما بتدي حنية ودفى وكرم على قد ما بتحب تسيطر، وهي ديكتاتور الكون، وتحب تؤمر تطاع، وكلامها يمشي على الكل، ويا ويل اللي يتجاهلها وما يهتمش بيها. ايه كل ده؟ هي فاكرة نفسها مين؟ هي صحيح مهمة بس مش لدرجة التحكم الأوفر ده. هي فعلا اوفر، بس هي بتفكر بالطريقة دي وده حقها، عشان بتدي الناس بزيادة وكريمة جدا وحنينة قوي، وبتبقى مستنية المقابل وتتعامل بمعاملتها، والناس تردلها الجميل. منكرش انها مغرورة ومتعنطزة وشايفة نفسها علينا، بس كرمها ملوش حدود وخيرها على الناس كلها. بعد ما اتكلمنا عن شخصية الشمس، ايه هي البيوت بتاعتها؟ وبترتاح فين وتتعب فين؟ البيت الملك بتاعها هو برج الأسد، عشان كده تلاقي أصحاب برج الأسد واخدين شخصيتهم من الشمس ومأثر عليهم قوي. وبتشرفها الحمل، بداية الدورة الفلكية، والحماس اللي عند برج الحمل واخدينه من الشمس مش بس من المريخ. كويس قوي. طب بتتعب فين بقى؟ أكتر برج ما بتحبش تدخله وبتتعب قوي فيه وعتبته نحس عليها هو برج الدلو، وكمان بتكون في أضعف حالاتها ويركبها المرض في برج الميزان لما الصيف بيخلص ويبتدي فصل الخريف. بعد ما خلصنا الشمس وعرفنا شخصيتها وبيوتها، كده الدور على مين؟ الدور على وش السعد، عم النجومية والفرفشة، سلطان زمان والكينج وبنك الحظ، كوكب المشتري. أيوة بقى عايزين نطري القعدة ونفرفش شوية. اديني في الفرفشة وأنا أحبك يا فنانس. لا ده انتي هتفرفشي قوي لما تعرفي ان الكوكب ده هو اللي بيدي الفلوس والغنى الفاحش والحكمة والشهرة والحظ والعيشة المرتاحة. غريبة قوي، هي كل صفاته حلوة كده؟ معقولة ما عندوش عيوب؟ لا طبعا، عنده عيب خطير قوي، وبيبان جدا في صفات الأبراج اللي بيحكمها، وهي بالمناسبة البيوت بتاعته، والعيب ده هو المبالغة في كل شيء. وطبعا انتي اكيد كده عرفتي هي الأبراج دي ايه. طبعا عرفت، ملوك الأفورة، برج القوس وبرج الحوت. على كده بقى هما دول بيوته؟ بالظبط، دول بيوته تمليك، وبيرحرح فيهم قوي وياخد راحته على الآخر. تمام قوي. على كده بيروح ضيف شرف عند برج ايه؟ بيت شرفه هو السرطان، وبرضه هو برج اوفر في فرحه وزعله. انت هتقوليلي؟ انا عارفة بتوع برج السرطان ملوك الدراما. وعلى كده بيتعب فين؟ بصراحة بيتعب قوي، وبيكون في أضعف حالاته في برج الجدي، عشان هو جد قوي وعكس طبيعة المشتري بتاع الفرفشة والأفورة.
كده فاضل بيوت النحس اللي المشتري ما بيحبش يجي ناحيتها ولا يدخلها من بابها. يا ترى هي مين؟ جوزاء والعذراء، عشان بيحكمهم عطارد ملك العقل والمنطق. نخش بقى على الكوكب اللي كل الناس بتخاف منه وتعمل له ألف حساب، اللي سمعته وحشة وبيجيب الفقر والنحس لكل الأبراج اللي بيدخل فيها، وهو كوكب زحل. فاكرة لما قلتلك إنه عامل زي المدرس الرخم اللي بيعلمك بطريقة ناشفة عشان يحسن مستواكي؟ هو ده بالظبط اللي بيعمله زحل مع الشخص المستهتر، وده اللي بيخلي الناس تاخد عنه الفكرة الوحشة دي. على كده ده مظلوم ومش وحش قوي، ولا هو نحس زي ما الناس بتقول عليه؟ بالظبط كده، علماء الفلك الجداد غيروا اسمه من كوكب النحس الأكبر لكوكب المعلم الصارم. على كده بيحكم برج ايه؟ وفين بيوته؟ هو بيحكم برجين، هما الجدي وده الحاكم الوحيد ليه ومفيش شركة معاه، وهو اللي بيدي أصحاب برج الجدي الصرامة والجدية الزايدة عن الحد. طب والبرج التاني؟ برج الدلو، بس معاه شريك في الحكم بيغير صفاته عن برج الجدي فبيخليه متمرد ومتحرر. كده احنا عرفنا الأبراج اللي بيحكمها. فين بقى بيوته؟ هي الأبراج اللي بيحكمها بيوته اللي بيرتاح فيها. طب وبيت شرفه؟ برج الميزان، ملك العدل والتوازن وتحقيق العدالة على الأرض. طيب بيتعب فين بقى؟ بيتعب جدا في الحمل، وبالمناسبة هو قريب جدا هيتشرف في برج الحمل، بس مفيش داعي حد يقلق لأنه بيكون في أضعف حالاته. على كده بقى بيتنحس فين؟ بيبقى متقدر في البرجين اللي بيحكمهم الشمس والقمر، عرفتيهم طبعا. أكيد، السرطان والأسد. تمام كده. كده احنا خلصنا حلقة النهاردة ولا ايه؟ صح، خلاص كده حلقتنا خلصت، والمرة الجاية هنتكلم عن كواكب الأجيال. انتي بتجيبي المسميات دي منين؟ يعني ايه كواكب الأجيال؟ لا طبعا مش هقولك، هتعرفي كل حاجة الحلقة الجاية. شوقتيني قوي أعرف، بس هستنى الحلقة الجاية وأمري لله. استنونا الحلقة الجاية، هتوحشونا.